السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع المتتبعين الكرام، تحياتي لكم كاملين. يلا جيت معكم في هذا الفيديو، سمحوا لي طولت عليكم بزاف، غير مرة كنجيكم في الفيديو ولا كندوز من واحد المعاناة بلا ما نزيدكم بزاف ونبقى نشكي عليكم لا بلاش. خديجة فرنسا دخلت 70 مليون في القناة. انا غادي هذا الفيديو، انا ما عمري ما دويت على خديجة فرنسا، ما تزابيوش معايا في هذا الفيديو، كاين شي حقائق في الوسط ديال الفيديو وملي كتقرب النص ديال الفيديو. المهم ما تزابيوش معايا في هذا الفيديو هذا، الحقيقة في الدقيقة. خديجة فرنسا انا عندي معاها التواصل، ماشي ما عنديش معاها. خديجة فرنسا ما عمري ما دويت عليها، هذه حقيقة. واليوم غادي نهضر في هذا الفيديو وغادي نقول داكشي اللي كاين والحقيقة في الدقيقة. غادي نقول لكم كيفاش خديجة فرنسا دخلت 70 مليون في القناة، وشحال ديال المدة، واش دخلتهم في الفيديوهات، واش في اللايفات، واش بزاف ديال الكلام القيل والقال. دخلات سيدي 70 مليون. ايوا بيني وبينك خديجة فرنسا، بعد انت دخلتي 70 مليون، علاش ما تعيطيش ليا انا اللي كندوز دابا من واحد المعاناة وما عندي حتى ريال، تشري لينا العيد وواحد البركة باش نرتاحوا شوية، باش نتنفسوا وننعسوا شوية بخواطرنا. واخا تبقى ما عندي لا احمد لا محمد اللي غادي نخمم فيه، وانما كنخمم في راسي اكثر من اللي عنده اربعة الوليدات و3 و6 وما نعرف. دوري معانا 70 مليون، مالك؟ واش انا خديجة فرنسا انا براني؟ دوري معايا 70 مليون تبارك الله دخلتيها، ما كاينش حتى عام ديال الايام في القناة ديالك، وضربتي تقريبا اللهم بارك قريبه 50 K. اشنو بغيتي؟ وتحوشي. وفي فرنسا راكي كتربحي بالدولار، ماشي بسميتو بالاورو، لا الدولار والاورو، راكي عارفه شنو كاين، ماشي الدرهم. هنا في المغرب انا ملي كتكوني تما راه زايدة على هنا، والخبر في راسك، حيت الدولار ملي كيتصرف بالدرهم راكي عارفه، وملي كيتصرف بالدولار والله يعطينا وجهكم. شتي هذوك الوجه، انا غادي نصيفط لواحد ال message اخوتي العزاز لواحد خيتي. انا والله شوف، اما انا باقي لحد الان باقي ما عرفتش هاد خيتي شكون. دابا هاد خيتي كانت خديجة حطت شي العباد في المنتدى، وهاد خيتي بالله كانت وقيله مع دعات على خديجة فرنسا، ولحد الان والله ما عرفت انا شكون صراحة، اقسم بالله ما عرفت انا شكون، ولكن غنصيفط لك ال message راه الا كتعرف هي المهم انا ما كنعرفهاش، ولكن غادي نصيفط لها ال message باش خاصكم نتوما تبارطاجيو معايا باش يوصل هذا ال message من عند خوك مول السلوكين. انتي اللي كتقولي لخديجه فرنسا كتدعي عليها وتقولي ليها وكتقولي لها دخلت 70 مليون، واش غنقول لك؟ نقول لك نعالك الله ما غادي تقنعناش، نقول لك الله يخلصك، نخلوها في نخلوها في هذه الله يخلصك. وبيني وبينك يا المكلخه يا المقرده، ما عرفتكش انا شكون، تقريبا غادي تكون شي وحده طايح عليها البق. واش دابا انت خديجة فرنسا دابا اللي كتقولي انت 70 مليون، و 70 مليون ما دخلوهش القنوات المليونيه اللي كيضربوا عام وما نعرف عام وما يدخلهاش، يكون يضرب القناة مليونيه وتكون يضرب لوح الفيديو 24 ساعة الفيديو ويضرب ليه 500,000 600,000 في 24 ساعة، ويلوح الفيديو كل نهار ولا كل يومين، وما غاديش يجيب ديك 70 مليون في العام، ما غاديش يجيبها. وكان ما دابا لا قضية راه ما تجيب حتى ريال، قضية راه طايحة في بلا ما نبقاو نزيدو. وخارجه كتقولي دخلت 70 مليون دخلت. علاش نتوما دابا نتوما فين ما خرجت شي وحده ولا شي واحد للمواقع اليوتيوب كتهاجموها؟ واش دابا هاد خديجة فرنسا دارت هاد القناة علاش ما دارتهاش على طمع، ما دارتهاش على فلوس باش تدخل منها باش تعيش، عندها رزقها باش تعيش، عندها باش تعيش ولادها بخير ولا على خير، ما عندها. ما عندهاش، ما خصهاش، بخير وعلى خير، عايشه الحياة السعيدة بخير، كتضحك معنا. حنا خديجة فرنسا علاش هي دارت هذه القناه؟ باش توصل لنا واحد المعلومات زوينه، تناقش معنا مواضيع، نشوفوا حنا وجهها. حنا سيدي بغينا خديجة فرنسا، نشوف خديجة فرنسا، بغينا نشوفوها وجهها حنا في الفيديوهات، شوفها وجهها صافي، شوفها. انا بالنسبة لي انا نشوفها وجهها ونتفرج واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق ونمشي بحالاتي، ولا نكمل الفيديو ولا ما نعرف. المهم ما علينا. علاش اصاحبي كتهاجموا بنادم اصاحبي؟ علاش؟ خليها. واش دابا بقى فيك الحال حيت هي قريبه 50 K؟ بقى فيك الحال؟ واش بقى؟ الا بقى فيك الحال قولي لينا نيشان. دابا انت، انا والله ما عرفتك انت شكون. دابا انت بين شي وحده مكروهة وشي وحده محساده، فهمتيني؟ واش شي وحده واقيلا كيما كنقولوا حاسه براسك. الا كنتي، شوفي شوف، باش نوصل لك واحد المعلومه، ما كايناش شي حاجة كتضرك. شتي اللي كتحس براسها كتبان وفيها شله عياقه وانا وكتعود على راسها بزاف، هذيك راه الخبار راكم عارفين، هذيك راه هي ال niveau الاخر. وهذيك اللي كتلقاها كاينه وكابا سميتو، راه ما كدويش وما كدويش كاع على راسها وما كتقولش كان راسي راني انا كاينه. سمعتيني مزيان؟ باش نوصل لك انا هاد المعلومة مزيان، نديرها لك في راسك هادي، لا علميا علميا. شتي اللي كي يعاود على راسو وكيدوي بزاف وكيقول لك انا وانا وانا، هذاك لا حسبوا راه zéro، ما كاين حتى حاجه. راه اللي شبعان واللي داير واللي سميتو ولا لا ما كيدويش كاع على راسو. اذا انت دابا بعد جاية كتهضري على خديجة فرنسا وكتقولي لها داخله 70 مليون، واش انت عندك شي فكره؟ واش عندك شي عقل؟ انا والله ما عرفتك انا شكون، اقسم بالله ما عرفتك شكون. انا لحد الان ما عرفتكش انت شكون بعدا، صراحة ما نكذبش عليك. خديجة فرنسا كتناقش معنا مواضيع، دارت هذيك القناة ماشي دارتها باش تدخل منا ميمي ولا معوله على الفلوس ولا معوله على سميتو، ما معوله على حتى شي حاجه. دايرها باش كما كنقولوا تشارك الحياة اليومية ديالها، وباش كما كنقولوا تعمر الوقت ديالها وصافي. وكيدخلوا عند الحباب وكتناقش معاهم مواضيع، وحنا الحمد لله كان الناس زوينين كيتجمعوا وكذا وهادي وبخير. هي تعاود لينا وهي تعاود للناس والناس داخل. انا بعدا ما كنبقاش كندخل، علاش؟ عندنا انا كنعرف ان في واحد الظروف شوية قاسية وتبقيت كندخل كاع شي واحد. انا ما نكذبش عليكم، هذه حقيقة ما نكذبش عليكم. خديجة فرنسا ما دارتش هاد القناة باش تدخل من ميمي، دارتها باش التواصل مع الناس الزوينين، مع الاخوان والاخوات، صافي فقط، لا اكثر ولا اقل ولا مع كيفاش كيقول الناس. سمعتيني مزيان؟ وتحياتي لأم يامنه وتحياتي لناديه وخديجه، هاد الناس زوينين انا كنبغيهم. راه حطيتهم عندي في ال miniature، ولكن غير حطيتهم وصافي. انا الموضوع ديالي على خديجه، هما ناديه وخديجة وام يامنه غير حطيتهم عندي. انا ما هذوك الناس عزاز وغاليين والله يسهل عليهم. وكنتمنى ناديه حتى هي مازال عندي عليها واحد الفيديو على هذيك القضية ديال راه ديك الطليق ديالها اللي دارت مع ديك، كما كنقولوا دارت مع هذاك الجميل والجميل جدا، وعطاتنا واحد الصورة وعطاتنا واحد ال message. مازال غادي ندير لكم فيديو على ناديه. نتمنى لهم مسيره موفقة ان شاء الله بحول الله، ولا يطول العمر ديال ام يامنه، انسانه لا شريفه هذيك من هذه من دون نقاش. شكرا لكم، بارطاجيو معايا هذا الفيديو الا كتحبوا نتوما مول السلوقي، خاصكم تبارطاجيو معايا. كتحبوا خديجة فرنسا بارطاجيو معايا، كتحبوا ام يامنه وبناتها بارطاجيو معايا. الى اللقاء في فرصة قادمه. الا بارطاجيتو معايا غادي نعطيكم كثر كثر. يلا عاونكم.